سلام خويا امين، شكرا بزاف على المساعدة اللي كتقدم لينا. عافاك كملت حتى الاخر، انا في عمري 19 سنة. عافاك عندي واحد المشكل، انا باغي نبدا ال COD، ولكن المشكل ديالي هو انه كاين في واحد ال village صغير وراس مالي حتى هو صغير. واش ممكن نبدا في هذا ال domaine؟ وفي نظرك واش نقدر نماناجي ال business بوحدي في الاول؟ حيت اهم حاجة عندي هي نجمع 5000 درهم باش نزيد ندير معاك entrevue باش ان شاء الله نزيد نديفلوب. شوف اخويا، مسألة أنك بعيد وهذا ماشي مشكل. يعني أنا شوف دابا باش نكونوا واضحين، ملي تهضر على التجارة الإلكترونية و surtout ملي كتبغي تبدا في général niche وهاد التخربيق، راه ضروري خاصك واش عندك شي واحد في كازا، عندك شي واحد في كازا تبدا، ما عندك شي واحد في كازا راه ما يمكنش تبقى كل ساعة غادي لكازا وجاي كازا. غيجيو عندي الناس غيقول لي لا سي امين، mais il y a le Telegram او سيدي، كاين تيليجرام، تنمشيو الساعة من تيليجرام، تنقول ليه غادي تسكت ولا غادي نهود عليك بهاد، ما عنديش بالغايه. انا الناس اللي كيشريو السلعة من تيليجرام، واش انت لا واش تقول راسك انت تاجر؟ انت زعما تشري السلعة من تيليجرام تاجر؟ الا كنتي تتفرج فيا وكتشري السلعة من تيليجرام، ياك تنقول لك اخويا عاود ضرب لك في راسك باش نكونوا واضحين. الناس اللي كيبيعوا السلعة في تيليجرام ما غيحملونيش في هذه اللقطة هذه، ولكن انا نقول لكم انا الواقع اللي كيتسنى شي حاجة يجي يديها. راه الناس اللي كيشريو السلعة من تيليجرام، ها الشريف، لا كتشري السلعة من تيليجرام تشريها من واتساب، راه كتصيد السلعة، راه كتضرب واحد القاعدة مهمة في التجارة سميتو الربح، الشراء ماشي في البيع. راه ملي تشري من تيليجرام تشري ب 60 درهم 70 درهم والسلعه دايرة غير 30 درهم، راك شريتيها بالغلا، وملي غادي تبغي تبيعها ما غاديش تقدر تنافس بها في السوق. والاخ اللي مشى شاف ال formation ديال شي واحد وقال لك سير دخل تيليجرام مشيتي مدرم، راه تنقول لك ما عرفتي. المهم انا اللي عليا اللي تنقولوا لكم، راه داكشي باش تنقول لكم راه كاينه شي حاجة سميتها التجارة عاد الرقمية، وسير بعدا عارفه شنو هي التجارة عاد سير شوف الرقمية. خويا التليجرام راه ما تنتقداوش منه، واتساب راه ما تنتقداوش منه، باش نكونوا واضحين. تمشي تشري تقدا من واتساب هذا تشري بالثمن غالي، وملي تشري بالثمن غالي تضرب ديك القاعدة ديال الربح الشرا ماشي في تضرب، تشري بثمن غالي راه ما يمكنش تنافس السوق. شحال بغيتي تبيع انت ال produit؟ واش انت غتنافس مع واحد شرا produit ب 30 درهم؟ واش انت غتنافس مع واحد شرا produit ب 10 درهم؟ لا ما غتنافس. اذا هذاك خونا اللي قال لك دخل للتليجرام وهذا اش دار لك؟ نصب عليك. هو ما نصبش عليك صراحة، هو ما نصبش، هو دار خدمته. انت مكلخ شوية لك هو. انا ماشي شوف، انا تنقول لك مكلخ، هذا راه غير الغيرة ديالي عليك. انا بحال تنهضر مع خويا الصغير، شكون معاك واضح، انا تنحرق اعصابي على والو، راه ايه تنهضر معاك بحال خويا الصغير، فهمتيني؟ ولا خويا. المهم يعني انا تنهضر معاك friendly، تيتسمى تنهضروا كاصدقاء، راه فهمتي. لقاك واجد كلاك، اش بغا يدير لك؟ واش بنادم يلقى الخبز قدامه ما ياكلوش؟ ما يمكنش. بقاو الطريفة ديال الكيك، تشيز كيك، ما ناكلش تشيز كيك انا. لهذا خويا تنقول لك كاين عندك شي حد في كازا مرحبا، ما عندكش اخويا سير تكمش. شي اللي كاين.